السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. اليوم الإخوان غادي نديرو فيديو جديد غنشوفو فيه إن شاء الله لي طومبوريزاتور. دونك نبداو على بركة الله. هنايا في ليزانستركسيون دو باز غتلقاو كاع لي فونكسيون اللي يمكن لكم تستعملوهم. حنا غنكليكيو على طومبوريزاسيون. هنا نلقاو 3 تيب دو طومبوريزاتور. كاين تي بي اللي هو جينيراسيون دامبولسيون، تي اون روتار على مونتي و تي اوف روتار على روتومبي. وكيف ما كتشوفوا فيما كنحط الكورسور ديالي حدا شي طومبوريزاتور كيعطيني هاد ليكون هادي واحد لوبسيون درتها لينا سيمنز كتسهل لينا الفهم ديال اي انستركسيون كاينه في اللوجيسيال. دونك انا نكليكي على هاد اللين هذا وغادي يخرج ليا المانيوال ديال طومبوريزاتور تي بي. غنهبطوا لتحت نلقاو واحد دياغرام دامبولسيون. حنا غنحاولوا نشرحوا هذا، ولكن قبل غنرجعوا للوجيسيال باش تشوفوا بعد الطومبوريزاتور كيفاش داير. غنحاول نجليسي انا هذا هنا كيقول لك خصك تجينيري واحد دي بي، واحد داتا بلوك للطومبوريزاتور، ماشي بحال ستيب سيت ما كتجينيري والو. تيا بورتال كي اوبليجي لك باش تجينيري ان دي بي لاي طومبوريزاتور. دونك غنديرو حنا اوكي. وهاد لي دي بي اللي درنا حنايا نلقاوه في بلوك دو سيستيم. ها هو نرجعوا للطومبوريزاتور. هنا اي طومبوريزاتور فيه 4 الحوايج، كاين الان والبي تي الكيو والاو تي. الان هي لا كونديسيون اللي كتاكتيف لينا هاد الطومبوريزاتور، الكيو هو الاوتبوت ولا لا سورتي، البي تي هنا فين كندخلوا لو طون اللي بغينا، والاو تي كي افيشي لينا هاد لو طون هذا وكنستعملوه مثلا في سوبرفيزيون الا كنا باغيين نستعملوه. كيف ما قلنا كاينين 4 الحوايج، الان والكيو بي تي والاو تي. نرجعوا حنايا للدياغرام ديالنا. نلقاو هنايا الان اللي هي الانبوت ولا لا كونديسيون اللي كتاكتيفي لينا الطومبوريزاتور. كيف ما شفنا فيما كتاكتيفا لينا الانبوت يعني كيعطينا هنا واحد الفرومونطون، الطومبوريزاتور كيبدا يكونطي لينا ولا سورتي كتبقى خارجه لينا. اون فوا كيسالي الكونطاج ديالو، اون فوا كيسالي لو طون اللي عطيناه، الكو كترجع زيرو ميم سي الانبوت راه مازال ماكتيفيا. هو شنو كيدير هاد الطومبوريزاتور دامبولسيون؟ يعني كيشوف لك لو فرومونطون، كيحسب لك هذاك الوقت اللي عطيتيه نتايا، وديرون هذاك الوقت كتبقى ماكتيفي لك السورتي. اون فوا كتسالي لك هذاك الوقت كديزاكتيفي لك السورتي ميم سي لا كونديسيون انيسيال ولا ميم سي الانبوت ديالك باقا ماكتيفيا. غنشوفوا هنا عاوتاني يعطينا واحد الفرومونطون، ها هو بقى كيكونطي لينا او ميم طون لا سورتي راه هي خارجه لينا، ها هي ماكتيفيا في الان، ولكن هنايا ديزاكتيفينا حنايا هاد الانبوت، هاي ديزاكتيفينا وعاودنا عاوتاني اكتيفينا. جا هو شنو ماشي يحبس لينا ولا شي حاجه، لا كمل لينا الحساب. دونك هو شنو كيشوف لينا لامبلسيون الاولى. اين فوا كتعطي امبلسيون كيبقى يحسب لك كيخرج لك لا سورتي ديالك، واخا انت كديزاكتيفي الانبوت هو راه ما كيوقفش الطومبوريزاتور، كيخليك يكمل حتى كيسالي الحساب ديالو، عاد كيرجع لك الكو كتساوي لنا زيرو. دونك دابا غادي نرجعو نشوفو لي طومبوريزاتور اللي بقاو لينا. غنمشيو لتي اون نجليسيوه نديرو اوكي. تي اوف اللي هو روتار على روتومبي ونجينيريو ليه حتى هو الدي بي ديالو، ونمشيو لافيش تكنيك ديال كل طومبوريزاتور. دونك نمشيو لروتار على مونتي هو الاول، نهبطو لتحت نلقاو الدياغرام. هنايا كاين الانبوت وكاين الكيو اللي هي الاوتبوت والاو تي والبي تي. دونك هنايا ملي كيكون عندنا الفرومونطون ديال الانبوت، الطومبوريزاتور كيبقى يكونطي لينا هذاك لو طون اللي عطيناه، ولكن السورتي كيف ما كتشوفوا راه ما كتخرجش من هنا، ما كتخرجش في الديبي ديال الفرومونطون. فوقاش كتخرج لينا لا سورتي حتى كيسال لينا الكونطاج، حتى كيسال لينا هذاك لو طون اللي دخلناه في الانبوت. عاد لا سورتي كتاكتيفا لينا وكديزاكتيفا لينا هاد السورتي هادي كترجع زيرو، من الانبوت كتولي لينا زيرو كيف ما كتشوفوا هنايا. دونك هاد تي اون هذا ولا روتار على مونتي كيتاكتيفا لينا في الفرومونطون ديال الكونديسيون انيسيال، كيحسب لينا لا طومبوريزاسيون، ولكن ما كياكتيفي لينا لا سورتي حتى كتسالي لا طومبوريزاسيون، عاد كتاكتيفا لا سورتي كتبقى ستابل ماكتيفيا حتى الانبوت ما كتبقاش كتولي زيرو، عاد كديزاكتيفا لينا لا سورتي. وكنجيو لهنايا وغنلقاو كاينه واحد لامبلسيون هنايا. دابا هو بدا الكونطاج ولكن حنا دغيا ديزاكتيفينا هاد الان هادي، باقي هو ما حسبش لينا هذاك لو طون ديالو باش ياكتيفي لينا السورتي. داكشي علاش ما تاكتيفاتش لينا السورتي هنايا، كاع ما تاكتيفات. فوقاش تاكتيفات حتى درنا عاوتاني فرومونطون ليه وخلينا هاد الانبوت هاي اكتيفيا، دوز هو لا طومبوريزاسيون ديالو، عاد اكتيفا لينا هاي دازت لا طومبوريزاسيون هنايا وتاكتيفا لينا هاد لا سورتي هادي.
دونك هذا هو الفونكسيونمون ديال تي اون ولا غوطاغ à la montée. نمشيو لغوطاغ à la retombée. غنهبطوا لتحت في الدياغرام دامبولسيون. دونك عاوتاني نفس الحاجه، كاين الانبوت مي كيكون عندنا هنايا الفرون مونطون، ما كتاكتيفاش لا طومبوريزاسيون في الفرون مونطون، كتكون لا سورتي ديجا خارجه لينا. دونك كتبقى خارجه لينا هاد لا سورتي هادي حتى كنديزاكتيفيو الانبوت ديالنا، عاد كيبدا هو في لا طومبوريزاسيون، عاد كيبدا هو كيحسب لينا هذاك لو طون ديالو، ولا سورتي كتبقى ماكتيفيا دورون هاد لا طومبوريزاسيون. اون فوا كيسالينا هاد الطومبوريزاسيون هادي عاد باش كترجع لا سورتي كتساوي لينا زيرو. دونك هاد تي اوف ولا غوطاغ على طومبي في الفرون مونطون كيكون السورتي ديالنا خارجه، اون فوا كنديزاكتيفيو حنا الانبوت عاد كيبدا هو يحسب لينا لا طومبوريزاسيون. في هاد لو طون هذا اللي كيحسب لينا كتبقى لا سورتي ديالنا اكتيف. اون فوا كيسالي لا طومبوريزاسيون عاد كديزاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. فوالا نمشيو دابا لا سيمولاسيون باش نحاولوا نشوفوا هادشي مزيان. هنا ندخل 8 سكوند، نقدروا هنا ندخلوا السكوند ولا المينوت ولا الاور، دونك الاس الام ولا الاش. هذه انا ما نحتاجهاش، ما عندي ما ندير بها. دونك نفس الحاجه هنا، فوالا. ولكن دابا ما غاديش يخدم لينا هاد الطومبوريزاتور، علاش؟ حيت ما عطيناش هاد لا كونديسيون ديال الانت. دونك هنايا غادي ندير واحد الكونتاكت وندير هنا اي 0.0 وهنا اي 0.1 اي 0.2 ونديرو حتى لي سورتي باش نشوفوهم. واخا ما ندير سورتي راه غادي يخدم لينا هاد الطومبوريزاتور، مي حنا نديرو سورتي باش يبان لينا كلشي. نديرو لا سيمولاسيون، كليكيو هنا ديماري لا سيمولاسيون. lancer la recherche, charger. نديرو هاد المديدرات هادو، ونديرو الران. نديرو توجور افيشي ولا توجور فيزيبل. غنمشيو للطومبوريزاتور تي بي، غنأكتيفي اي 0.0. دونك هاهي اي 0.0 خرجت لينا لا سورتي، غادي تبقى ماكتيفيه حتى كيسالي لنا هاد الطومبوريزاتور. غادي تسالي 8 سكوند، هاهي ديزاكتيفات ليا، واخا باقا ماكتيفيه ليا لونطري ديالها. دونك انا غادي نعاود نديزاكتيفيها وناكتيفيها، وقبل ما يسالي لو طون، قبل ما يسالي هذيك 8 سكوند غادي نديزاكتيفيها عاوتاني، وغتشوفوا بلي ما تحبش لينا لا طومبوريزاسيون كيف ما قلنا، غتبقى لينا حتى كتسالي لا طومبوريزاسيون عاد كديزاكتيفي لينا السورتي ديالنا. فوالا دابا بدات هنايا ديزاكتيفيتا، ها هي بقات عاوتاني اكتيفيتا وديزاكتيفيتا، ولكن السورتي بقات لينا ما كيتعاودش، هذا كيبقى حتى كيسالي 8 سكوند عاد كيديزاكتيفي لينا. كيف ما قلت لكم كيشوف الفرون مونطون الاول كياكتيفي لينا هاد لا سورتي هادي، مي كيسالي لينا هاد الطومبوريزاسيون ديالو عاد كديزاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. دونك ميم سي حنا كنبقاو ناكتيفيو ونديزاكتيفيو هاد لونطري هذا، هو كياخذ لينا غير الفرون مونطون الاول كيحسب به الطومبوريزاسيون ديالو عاد كيديزاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. فوالا دونك غنمشيو لتي اون. دونك تي اون شنو قلنا عليه؟ قلنا ملي كان اكتيفيو حنايا هاد لونطري هادي
كاع ما كياكتيفي لينا لا سورتي ديالنا حتى كدوز هاد 8 سكوند عاد كتاكتيفي لينا لا سورتي. دونك اي 0.1 اللي هي هادي كيف ما كتشوفوا ما تاكتيفاتش، ندوز لكم بحال هكا حتى كتوصل لينا هنايا 8 سكوند عاد كتاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. ولكن اي فوا كنديزاكتيفي انايا هاد لونطري كديزاكتيفي لينا هاد لا سورتي هادي بحال هكا، ها هي ديزاكتيفات. دونك كنعاود ما كتاكتيفاش حتى كتسالي لنا هاد 8 سكوند عاد كتاكتيفي لينا هادي. ولكن اين فوا غادي نديزاكتيفي هادي غاديزاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. فوالا دونك كنمشيو للتي اوف. تي اوف كيف ما قلنا اين فوا كنعطيو الفخومونطون لاي 0.2 كتاكتيفي لينا لا سورتي ديالنا. ومنين كنديزاكتيفيو هاد لونطري هادي كيبقى يحسب لينا الطومبوريزاتور هاد لو طون هذا عاد كيديزاكتيفي لينا لا سورتي. دونك كنشوفو نديرو اي 0.2 ها يتاكتيفيت لينا لا سورتي مي هو باقي ما كيحسبش لينا لا طومبوريزاسيون. ولكن اون فوا انا غادي نديزاكتيفي هادي غتبقى لا سورتي اكتيف حتى كيسال لينا لا طومبوريزاسيون عاد كيديزاكتيفيها. فوالا انا غادي نديزاكتيفيها. فوالا ها هو بدا كيحسب ليا تيوصل ليا 8 سكوند غادي تبقى اكتيف. اون فوا توصل ليا 8 سكوند غاديزاكتيف. غنعاودوها. دونك اي 0.2 ها هو بقى اكتيف، ها يتاكتيفات ليا لا سورتي. غادي نحيد غنديزاكتيفيها غيبدا يحسب ليا غيوصل ليا 8 سكوند غيديزاكتيفي ليا لا سورتي ديالي. فوالا هادشي اللي كاين بوغ لي طومبوريزاتور. كنتمنى تكونوا فهمتوا لا ديفيرونس ما بين تي اون تي اوف و تي بي. نتلاقاو ان شاء الله فيديو جديد، والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته.